احذروا من شيوخ الضلال في دخلة رمضان. خالد الجندي صبي الرقاصة طالع بيقول إن السيسي بينه وبين ربنا قناة مفتوحة. وأنا بقول لك يا خالد يا جندي، السيسي دوت زي مسيلمة الكذاب لما كان بيحط ايده على طفل كان بيموت، لما كان بيروح يزور مريض كان بيموت، لما كان بيحط ايده او بيشرب من بئر كان بيجف. كذلك هذا السيسي أخذ قروض ملء السمع والبصر، شحت من كل الناس، ضربنا كلنا مفكات تحت عينينا ودهنا ورنيش وحلق لنا زلبطة، ونزل شحت بال120 مليون مواطن في الإشارات. ماذا أتى لنا هذا السيسي لو كان بينه وبين ربنا قناة مفتوحة؟ أنا راهنك دلوقتي بما إنك عرست له، لو رحت حللت هتلاقي إن أنت جالك يمكن 3-4 أنواع سرطان. أنا راهنك على الكلام ده، وأنا هو عاملة لك فيديو باسمي وبصورتي وبشكلي وبكل حاجة. أنا راهنك إن أنت لو رحت حللت دلوقتي بما إنك كده طبلت له التطبيلة الجامدة دي، هتلاقي ربنا صابك ب3-4 أنواع سرطانات ونخلص منك إن شاء الله بإذن الله. تاني واحد يا جماعة احذروا منه، الأستاذ محمد بزو. الأستاذ محمد بزو عامل موضوع ديني أو برنامج ديني في رمضان برعاية دولة العاهرات، وتقريبا هيسموه أفلا يلحدون. هيكلمنا فيه عن الدين، هيكلمنا فيه عن الطاعة والقناعة وطاعة ولي الأمر وبطيخ ولي الأمر كفاية بقى يا جماعة، كفاية تعريس والله. أنا خايفة بس على قرونكم توقع لنا الطيارات. كفاية تعريس، كفاية تعريس. والأستاذة رانيا يوسف بتقولك شهر رمضان لمتابعة المسلسلات والحفلات. انتي بس اهتمي باللباس، البسيه بس وانتي نازلة، وملكيش دعوة برمضان خالص خالص نهائي.